بمعنى هل قدرت تفرزن انه كل طرف مكون من حقيقة وتخيلي والطرف الاخر حقيقة وتخيلي؟ منو حقيقة الطرف الايسر؟ منو تخيل الايسر؟ منو حقيقي الايمن؟ منو حقيقي التخيل الايسر؟ 8 Y R. نجعل حقيقي من الطرف الايسر يساوي حقيقي الطرف الايمن، وكذلك اللي بصف i معامل التخيلي يساوي معامل التخيلي بصف i. 8 Y تساوي 4، مو مثل المعدان حشاكم، 4 تساوي 8 Y وخلي ال Y مشموره بالاخير. لا، ال Y مجهوله، خليها اول الطرف اليسار. واضح؟ اريد احل هاي المعادله، اقسم على اليمين على 3، ما اقدر 3. دقيقه، اذا هيك المعادلة هالشكل انقل. اذا كان بين المتغير والحد الذي يسبقه عملية جمع وطرح ننقل، اذا كانت عملية ضرب نقسم. سؤال، شو وقت نقسم؟ 3 X يساوي 2، 7 X يساوي 8، هيك. اذا كان بين المتغير والحد اللي قبله جمع وطرح ننقل. لازم تعرف، طالب بالسادس عيب، لازم تعرف شو وقت تقسم وشو وقت تنقل. في حالة الجمع والطرح ننقل، حالة الضرب قسم. هسه قسم لو انقل؟ على ايش قد؟ على 3. X تساوي 2، من كرم رب العالمين طلعت X بسرعة. هنا ايضا نقسم على اليمن؟ على 8. على 8. Y تساوي نص، من اختصر على 4، هاي فيها 1، هاي فيها 2. استاذ، انت علمتنا نحقق، شكو بك؟ 3 في X، ايش قد ال X؟ 3 ويا 3 تبقى 2، هاي 2. ال Y ايش قد قيمتها؟ نص. 8 في نص يعني نص ال8، 4 شنو؟ 4. ها، سؤال وزاري، اسأل سؤال فوق عينك ومو تستعجل وتجاوب بسرعة. هل كلا طرفين عدد مركب بالصيغة العادية؟ هنا اكو عملية ضرب، اذا وجدنا عمليات جمع، طرح، ضرب، قسمة، رجل العملية، لذلك نحتاج دراستنا السابقة. انا سختت وياكم بالضرب، ما اعطيتكم 12 مثال. يمتى؟ اكثر. مو ما ادري انا راح يجي لي ضرب، ايش ما ادري، امس درست Y زائد 5 يساوي ضرب توزيعي 2 X في X. يوم زواج عرسكم ان شاء الله. 2 X في 2 I، I في X، I في 2 I. صح، بالك يمي، هذا الطرف الايسر عدد مركب صافي مصفى. احنا اذا صدق سباع نصفي هذا. هذا جد قيمته حقيقي لو تخيلي؟ يدلنا ويا اخوه، يصير الحقيقي 2 X ناقص 2، هذا حصره بين قوسين الحقيقي مالته. اجي لامهات التخيلي، امهات ال I، يا ولد تحسب وياي، 4 X I وردود X I. 5. هذا التخيل ورا خطوتين اصبحت كلا الطرفين عدد مركب بالصيغه العادية. الطرف الايمن والطرف الايسر عدد مركب بالصيغه العادية. نجعل الحقيقة من اليسار يساوي الحقيقة من اليمين، وكذلك معامل التخيلي 5 X يساوي 5 بدون I. معامل التخيلي يعني اللي بصف i، معامل i باليسرى يساوي معامل i باليمين. كان ليش كتبت ال5 X بالبدايه؟ لان بيها مجهول، يصير بالبداية ويقول بصف i النزل. واضح؟ الحقيقي Y يساوي الحقيقي بالطرف الايمن 2 X تربيع ناقص 2، معامل التخيلي 5 X يساوي معامل التخيلي 5، مو تاخذ ال i، تاخذ الصف i. هسه المعادلتين قدام، واحدة بيها مجهولا وواحدة شبيها. نعم، طلع قيمة المجهول بس على 5، X تساوي 5 على 5، نعوض هنا، يسميها 1، نعوض في 1، Y تساوي، ممتاز. واحد تربيع. واحد. في اثنين. اثنين. اثنين ناقص اثنين y تساوي صفر. واضح؟ عليك ايش ما؟ هذا ابوي كلا الطرفين.